السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عماد في قناة كافو MC. اليوم فيديو جديد، اليوم نهضروا على تحديث جديد على ال SK Launcher، على ال SK Launcher القديم، على ال SK Launcher الجديد. نشوفوا ما هي الميزات الجديدة اللي ضافوها، وشنو هي الحوايج اللي زادوها وعاونات لاعبين. الواجهات تاعنا يلا تعرف، ها هو SK Launcher. زادوا content hub فيه ال modpack ات، فيه ال Modrinth وفيه CurseForge. يعني ماشي ضروري تمشي لل website تكتب Modrinth، تقلب على المودات. لا لا لا، تسهلو تمشي تكتب ال modpack ولا mods، تختار اي واحد، كتورك على install، صافي كتركب modpack ليش بلا ما تحتاج لا mod، لا تدخل ال website، لا تنقل ملفات، لا والو. داكشي دغيا دغيا. كاين modpack ات، resource pack ات، shaders، عوالم، world. غير world اللي باقي ما تحطوش ولا ما باقي حطوه، يحطوه one block، diversity، اي حاجه اي حاجه. هادشي فيه كلشي. SK Launcher جامعه فيه كلشي، افضل محاكي ديال الماينكرافت في هاد العام. شوف، فيه vein miner، data pack ات، resource pack ات، shaders، BSL، في Fabric، Quilt، NeoForge، Forge، فيهم اي حاجه اي حاجه اي حاجه. فيهم تحديثات القدامى، شوف القدام من اول تحديث لاخر تحديث. فيه سيرفرات، هنا يطلعوا لي بلاصه ال servers. فيه هاد ال servers هادو مشهورين بحال Pika Network و FC، المهم مشهورين بزاف. وعاوتاني زادو بلاصه skin ات، يعني اللي بغيتي تقاد skin تقدر تمشي غير ال site ديالهم وتقاد skin، داكشي ساهل، ماشي خصك تبقى تدخل ال site وتدخل login وداكشي كامل. ها هو skin كافو MC. و library فين كتزيد سميتو الاصدار اللي بغيتي تلعب فيه في ماينكرافت، ال modpack ات وداكشي كامل. المهم هو افضل تحديث زاداتو SK Launcher. وفي شحال الساعة كتلعب، في شحال الساعة كتلعب. وشوفوا ال settings، ال settings شوف فيه language، تقدر تبدل language، تقدر تبدل ال settings، غنخلي ليه فيديو اخر. تقدر تقاد Java، اين Java بغيتي تلعب فيه، اين Lite بغيتي فيه Lite، بغيتي فيه system OLED، تقاد فيه OLED، كيجي OLED. وال storage تقدر تختار اين بلاصة بغيتي تقاد فيه storage او default options. المهم فيه الاعدادات بزاف، تنشرحهم فيديو حيت شي طويل. المهم هو افضل تحديث زادته SK Launcher، تحديث 4.0.4.3. فيه ال Discord ديالو الا خاصك شي معلومات يعني. المهم نوريكم طريقة التحميل. اول حاجة شنو غديروا؟ غتمشي الرابط ديال SK Launcher، وهاد SK Launcher الرابط ديالو تمشيو download. مرة ملي تمشي download تمشي توركو على، ما توركوش على هادي، لا لا لا، شوف SK Launcher 4.0 open beta، هادي تمشي توركو عليها، تمشيو توركو على download now، ياك download now. هنا تختار اين جهاز خدام به، كاين Linux، كاين Mac، وكاين Windows. Windows انا عندي Windows. نتسنى انا نعطيكم واحد النصيحه، فيه 1 ميجا، ما فيه كاع 1 ميجا، يعني غير كتورك كت installer ليشان. ها هو خاص واحد 5 دقائق باش تعرف كيف تحمل هادشي. المهم تحديث ناضي ناضي بزاف. ما تنساوش الى عجبكم فيديو ديروا like و subscribe للقناة. يلا بسلام.